بونجور يعطيكم العافية. هنسجل المرة الثالثة هذه المحاضرة على أمل إنه يمشي حالها. Je veux attaquer directement donc دكتور محمود الخمسة هيعطيكم كور بيولوجي سيلولار بميديسون فرنسي للفصل الأول. بعتذر لكل هالمحاضرات اللي قطعت وما ظبطت على التيم ولا على الدروب للفايل ولا على الباوربوينت، على أمل إنه هالمرة يمشي حالها. أوكي. En introduction, je vous rappelle que la biologie cellulaire, c'est la science qui va étudier les cellules, la composition de la cellule, tout ce qui est organique dans la cellule et les mécanismes qui se déroulent dans la cellule. Comme vous le constatez, en fait, une cellule, c'est la plus petite entité vivante de l'être vivant. Ici, on parle d'une cellule, en fait, eucaryote, puisque cette cellule, elle est compartimentée. Une cellule eucaryote ou une cellule prokaryote. La cellule prokaryote est une cellule simple, qui n'est pas complexe et qui ne possède pas, en fait, de compartiments. لكن هذه السلول eucaryote هلا عم نحكي لأنه في عنا plusieurs compartiments. شو قصدي بكompartiment؟ قصدي plusieurs domaines أو plusieurs régions qui sont dans la cellule. وchaque région عنده fonction. يعني مثلا عنا النويو بقلبه الماتيريال جينيتيك، عنا الاباريل دو جولجي اللي هي هدفها الماتوراسيون دي بروتيين، عنا الممبران نوكليير qui va هذا منه اورجانيك اكيد، هذا ريجيون او ممبران qui entoure en fait le noyau. عندنا الريتيكولوم اندوبلازميك اللي هي مقسومه الى دو بارتي، ريتيكولوم اندوبلازميك ليس اي جرانيولار وكل واحد لها فونكسيون، سنتاز دي بروتين اي سنتاز دي ليبيد. وعندنا الميتوكوندري اللي هو عباره عن سنتر انرجيتيك هدفه سنتاز دو لا تي بي. الفكره اللي عم جرب اوصلها صبايا وشباب انه هدف الكور تبعنا انه باخر الفصل ان شاء الله كل بارتي عم تشوفوها بهيدي السلول حنحكي عنها اون فيت. شو معنات ميتوكوندري، شو الكومبوزيسيون الميتوكوندري، شو الفونكسيون الميتوكوندري. نفس الشيء للريتيكولوم اندوبلازميك، للنويو، le cycle cellulaire, la membrane plasmique, l'appareil de Golgi, et ainsi de suite. لكن لهون بهذه السلايد بس بكل بساطة بدي أعرف إنه لا سيلول هي أصغر unité en fait vivante de l'être. بدي آخذ الكور هيومان، كلنا بنعرف إنه عنا différents types de cellules. يعني باخذ السيلول كاردياك، باخذ السيلول نيرفوز، باخذ السيلول سانغين، باخذ السيلول adipocitaire et ainsi de suite. عندي différentes sortes de cellules. لكن le corps humain il est formé de plusieurs types de milliards de cellules. وكلنا بنعرف إنه هالسيلول en fait chaque cellule possède une fonction bien définie. عندها رول محدد، عندها ستركتور محددة. مع إنه كتير عندنا سيلول بس هالسيلول sont interdépendantes, intercommunicantes, capables de recevoir et d'envoyer des signaux. يعني السيلول ممكن تستقبل رسالة من برا، ممكن تعطي كمان un stimulus, une réponse. On a plusieurs types de cellules et chaque cellule possède une activité vraiment bien définie et bien claire et particulière. وكلنا بنعرف انه جوات السلول مثل ما اتفقنا، اذا عم بحكي انا سورتو السلول الاوكاريوت، في عندنا ديزورجانيت، عندنا دي كومبارتيمون. اكيد السلول بروكاريوت ما عندنا دي كومبارتيمون. لما انا اقول اورجانيت يعني قصدي فيها كومبارتيمون، يعني قصدي فيها سلول اوكاريوت كو سوا انيمال او بيان فيجيتال. هلا بس نقول سلول بشكل عام، تذكروا انه كل سلول عندها فريمون 3 ريجيون برينسيبو. اجباري عندها الليميت تبعها اللي هو الممبران بلازميك او الممبران سيلولار او الممبران سيتوبلازميك، كله نفس الحكي ما بدنا نضيع. لكن فعليا اول ريجون برينسيبال هو الممبران بلازميك. شو هدفه؟ اكيد هناخدها بشابيتر اسمه الممبران بلازميك، بس هلا اللي فيني اقوله انه الممبران بلازميك اون فيت سيت اون باريير سيلكتيف دو لا سيلول. مش حيلا شيء في يفوت ومش حيلا شيء في يطلع من السيلول. سيت اون باريير سيلكتيف. C'est la frontière de la cellule. C'est la membrane plasmique qui va délimiter la cellule. إذا ما عندي membrane plasmique ما عندي السلول بحد ذاتها. كل شيء جوات السلول منه مضبوط. En fait, il est composé par plusieurs éléments. بنحكي عن الجلوسيد، عن البروتين وعن الليبيد. وهذا التفصيل حنشوفه بشابيتر الممبران بلازميك مثل ما حكينا. هيدا لكن أول ريجون ممبران بلازميك. Deuxième région principale، كل شيء جوات السلول، قصدي فيها من ميليو ليكيد اكوز نوتر. نحكي عن السوليوشن اكوز، عن الهيدروجين اللي بالسلول او بسميه سيتوبلازم. لكن تاني زون كل شيء جوات السلول، هالاسباس ما عم بحكي اورجانيك، عم بحكي الاسباس كله، لكن عباره عن سيتوبلازم. من شو مؤلف السيتوبلازم؟ حتشوفوا بعدين انه مؤلف من شغلتين، مؤلف من بارتي ليكيد
بنسميها سيتوزول، ومؤلف من بارتي أورجانيك بنسميها المورفوبلازم. لكن جو ريبيت، أول ريجيون برينسيبال بنحكي عن السيتوبلازم، لكن l'intérieur de la cellule. شو في عندي جوات السيلول؟ عندي ميليو أكو ليكيد، هو عبارة مثل الجلو مثل الجل، بسميه سيتوزول. وعندي كمان جوات السيلول اون فات لي زورغانيت، هو بسميهم المورفوبلازم. تاني ريجيون برينسيبال هو الليميت دو لا سيلول، نحكي عن الممبران بلازميك او الممبران سيلولار او الممبران سيتوبلازميك. وثالث إليمون اللي هو كمان إليمون كتير مهم وإسونسيال اللي هو الانفورماسيون جينيتيك. L'information génétique, si je dois comparer en fait entre la cellule eucaryote et la cellule prokaryote, on sait bien que la cellule prokaryote ne contient pas d'organites, يعني le matériel génétique بقلبها il est libre dans le cytoplasme، عم بيسبح بالcytoplasme منه جوة النويو. بينما le matériel génétique بالcellule eucaryote il est présent dans le noyau. Ok? لكن je répète, la cellule c'est l'unité structurale, fonctionnelle, reproductrice de l'être vivant. ومؤلف من 3 régions principales: cytoplasme, membrane plasmique وماتيير جينيتيك، que ce soit عند سيلول اوكاريوت او بروكاريوت. بس الفرق الاساسي مثل ما اتفقنا انه ما عندنا اورجانيل بالسيلول بروكاريوت، لكن السيلول بروكاريوت هي سامبل، بينما السيلول اوكاريوت هي سيلول بلو كومبلكس. بغض النظر اذا سيلول اوكاريوت ولا بروكاريوت، toutes les deux cellules عندهم سيتوبلازم وعندهم ممبران بلاسميك وعندهم ماتيريال جينيتيك، ما تنسوا. بس نقول نحن شباب وصبايا، بس نقول سيلول، تذكروا انه السيلول عندها certaines propriétés. هي autonome, capable de se multiplier, de se reproduire, de se déplacer, de recevoir et d'envoyer en fait les messages et les signaux, de fabriquer l'énergie grâce à la présence des mitochondries et de dépenser l'énergie sous forme de l'ATP. نحكي بعدين شو معنات ATP. لكن هالسيلول اللي هي عبارة عن unité كتير صغيرة ميكروسكوبيك عندها كتير خصائص. c'est une cellule complexe مثل ما ملاحظين. لكن أنا هون إذا بدي أسألكم سؤال، هي سيلول أوكاريوت ولا بروكاريوت؟ كلنا متفقين إنه هذه سيلول شو؟ أوكاريوت. ليش؟ لأنه في عنا ديفيرونت كومبارتيمون. السيلول بروكاريوت ما عندها ولا كومبارتيمون. هون بلاحظ عندي نويو وعندي ماتيريال جينيتيك جوات النويو، لكن هي سيلول بروكاريوت. هلا جوات النويو، اذا بدي احكي نويو، شو هن الاليمون اسونسيال دو النويو؟ بنحكيها بشابيتر النويو، هلا عم بقولها فرد مره. عندنا اكيد الممبران نوكليير، لكن الانفلوب كي فا انتوري لو نويو. شو عندنا جوات النويو؟ عندنا ريجيون سبيسيال اسمها النوكليول. بليز ما تعملوا ستريس، كل شيء عم بحكيه انا هلا هي جنراليتي، فيكم اذا بتحبوا بس تسمعوا وما تحفظوها، كلنا رح نحكيهم بالتفصيل الممل. كل شابيتر لحاله حنحكيه، البور لحاله، الممبران لحاله، النوكليو كله له فريمون بارتي خاصه بالكور تبعه، ما تعتلوها. لكن جو ريبيت، عندنا ريجيون سبيسيال جوات النويو اسمها النوكليول، بصير فيها سنتاز لشيء اسمه الار ان ريبوزومال. لكن الار ان ريبوزومال بتصنعوا بالنوكليول، مش كل الار ان ريبوزوم بنحكي عنها بوقتها، في عندنا سيرتنز اكسبسيون، بس اوصل على شبيت النوكليول بخبركم عنها. عندنا البور نوكليير، وبنحكي كم بور عندنا. لكن كنويو vraiment on va trouver en fait le pôle nucléaire, le nucléole et la membrane nucléaire. Donc c'est une cellule complexe qui est compartimentée et qui possède plusieurs éléments en fait qu'on ne trouve pas dans la cellule prokaryote. Juste une seconde, je m'excuse. Donc بعتذر، عفوا انا باللابراتوار كمان بعد ما بشتغل. Donc donc je m'excuse. Donc c'est une cellule en fait eucaryote qui est compartimentée et chaque compartiment possède une fonction. كنا عم نحكي عن النويو هلا تذكرت. Donc لما نوصل على شابيتر النويو vraiment on va disséquer en fait كل البارتي، شو معنات بور، شو معنات نوكليول، شو معنات ممبران نوكليير، وشو الفرق بينهم ككومبوزيسيون. في عندنا اورجانيل تاني اللي هي اسمها اباريل دو جولجي، اللي هي هدفها en fait la maturation des protéines. طب البروتين من وين جايين؟ جايين من شيء اسمه ريتيكولوم اندوبلازميك ريجوز، لكن سنتاز هون بيروحوا على الاباريل دو جولجي تعملوا ماتوراسيون. عندنا ريتيكولوم اندوبلازميك ليس، هدفها سنتاز دي ليبيد. لكن الار او في عندنا دو بارتي، يا اما جرانولير او ريجو، سي لا ميم شوز، او الليس. عندنا كمان اون فيت موتور انرجيتيك دو لا سيلول اللي هو هدفه سنتاز دو لا تي بي او دو الانرجي اللي هو الميتوكوندري.
واكيد جو ريبيت عم نحكي عن سيلول اوكاريوت مش بروكاريوت. هون بس بهيدي السلايد بحب اذكركم انه حيمرق معكم اون فيت صبايا وشباب نوسيون اللي هي ابوبتوز اي نكروز. هيدي بس نوسيون ما تضيعوا، في اكيد الميكانيزم بتاخذوه معي بالماستر اذا كملتوا بالسنه الرابعه. انا بعطي كور اسمه ترانسدكشن دو سينيال. بنفرق بين الابوبتوز والنكروز. الابوبتوز يعني هو مور سيلولار اون فيت مي كي بروغرامي جينيتيكمون، يعني في عندنا دي جين. شو معنى جين؟ هو عباره عن اسيد نوكلييك، هو عباره عن بوليمر نوكليوتيد. بنحكيها بشابيتر اون فيت الكومبوزيسيون شيميك دو لا سيلول. بنفرق بين الادي ان وبين الار ان، وشو معنى نوكليوتيد وشو معنى ا تي سي جي وشو معنى ادي ان دوبل بران، شو معنى الروا دو كومبليمونتاريتي. كل هول بناخذهم بشابيتر الادي ان ما تعتبروها. بالنسبه لي هون بس كلمه الابوبتوز اذا مرقت معكم يعني مور سيلولار qui n'est pas accidentel mais qui est programmé génétiquement. بينما اذا انا ماشي عملت اكسيدون، عورت حالي، جرحت اورجان، قتلت خليه، قتلت اورجان، هي بسميها اون فيت مور سيلولار اكسيدونتال، منه بروغرامي، صار فجأة، صار باكسيدون. مش قصدي اكسيدون سيارة، بس قصدي اكسيدون او هازار، مش انه بروغرامي بار دي جان. كمان نوسيون هيمرقوا معكم خلال الكور تبعنا وحتعوزوها بالكورسوس تبعكم يونيفرسيتير. لما انا اقول اسبيس يوني سيلولار مؤلف من سيلول وحده، مثل ما انا اقول بكتيريا هي يوني سيلولار بشكل عام. اكيد عندنا سيرتنز اكسبشن، بس انا عم بقول بشكل عام ان يوني سيلولار يعني مؤلفين بس من اسمها. يوني يعني يونيك، يعني من اون سول سيلول كي هي اوتونوم. بار كونتر لما نقول بلوري سيلولار يعني في عندنا مجموعه سيلول qui sont interdépendantes et qui contient en fait le même ou bien la même information génétique. وكمان هالسيلول en fait interdépendantes sont capables de croître, de se spécialiser, de se différencier. وما تنسوا انه مجموعة سيلول بألفوا تيسيو، ومجموعة تيسيو بألفوا أورغان، ومجموعة أورغان بألفوا سيستم، ومجموعة سيستم بألف أورغانيزم. هون بهالسلايد حاب بذكركم شو هي تيوري سيلولار. تيوري سيلولار انه toute cellule elle provient d'une cellule préexistante. ما تنسوا هذه، كل خلية جاية من خلية مال، من سلول مال. هلا في واحد ذكي يسألني طب من وين اجت أول سلول؟ ما حنفوت بخبرية الإيفولوشن والسلول لوكا وكيف صارت الإيفولوشن والسلول أنسسترال. مثل ما اتفقنا بعثت لكم أنا فايل وورد شلت منه، عملنا أليجمون اون فات لبليزيور اشياء مشان نواكب التطورات الكوفيد ونخفف الضغط عليكم. فكانت الايفولوشن من ضمن الاشياء اللي شلناها ما حنحكي فيها. لكن تيوري سيلولار انه كل سيلول جاي من سيلول بري اكزيستونت. كومون؟ بار ديفيزيون اكيد سيلولار. بنحكي بعدين بالسيكل سيلولار وبالديفيزيون شو هو الميتوز، شو هو الانترفاز، وكيف تصير السيكل سيلولار بشكل عام. شو الفرق بين الجي 0 بين الجي 1 بين الاس وبين الجي 2، شو معنات ريبليكاسيون دو لادي ان، وشو معنات برومو افيك توا يعني بروفاز، ميتافاز، انافاز، هيتيروفاز. باي باي. دونك pardon. Ok. Donc, deuxième point de théorie cellulaire, en fait, que les organismes أكيد هن مؤلفين من مجموعة سيلول، من plusieurs cellules. اتفقنا كل سيلول عندها فونكسيون وعندها ستركتور محددة وواضحة. وكنا اتفقنا من أول الطريق إنه السيلول هي la plus petite unité fondamentale en fait des êtres vivants. لكن كل هول ce sont les points essentiels بالتhéorie cellulaire. الكتاب اللي معكم لو سمحتوا الشابيتر 1 ان فات بيحكي عن الكومبوزيسيون شيميك دو لا سيلول، والشابيتر 2 بفرق بين السيلول بروكاريوت وايكاريوت. انا بفضل بلش دغري داتاكي ان فات الشابيتر 2 وبعدين بنحكي عن الشابيتر 1. برايي اسهل لكم احكي بشكل عام شو هي السيلول، بعدين بفرق شو الفرق بين الجلوسيد، شو معنات بوليسكريد، شو معنات مونوسكريد، شو معنات ديسكريد، بحكيها بعدين. نفرق بين البروتيين، شو معنات اسيد اميني، شو معنات ستركتور بريمير سكوندير ترسيال ايكاتينير للبروتيين، شو معنات اسيد نيوكلييك، شو معنات نيوكليوتيد، مثل ما اتفقنا شو معنات باز ازوتيه بيوريك ايبيريميديك. انا بفضل لكن تو دابور نحكي عن السلول بشكل عام، بعدين بنحكي من شو مؤلف السلول كاليمون شيميك مش كستركتور وكاورجانيت. لكن هلا حنبلش بالبارتي 2 اللي هي السلول فيفونت، وحنركز مثل ما اتفقنا على السلول بروكاريوت والسلول اوكاريوت. ما حنحكي عن السيانوبكتيري، ما حنحكي عن الميكوبلازم الا كالكو نوسيون صغار.
ما حنحكي عن الالج، كل هول بتاخدوهم اون فات بالبوتانيك مع دكتور ميرفت تمساح. مثل ما اتفقنا عملنا اليجمنت حتى نسهل على حالنا وعليكم قصة الكونفينمون والتسجيل اونلاين. لكن لهلا شو صرنا قايلين؟ قلنا انه السلول هي لا بلو بوتيت يونيتي فوندامونتال دو لاتر فيفون. واتفقنا اذا كانت سلول اوكاريوت عندها بلوزيور كومبارتيمون، واتفقنا كل كومبارتيمون عندها فونكسيون، واتفقنا انه كل كومبارتيمون حنحكيها بشابيتر مخصص لها. ما تعملوا ستريس من هلا، ما حكينا شيء بعد عنه. اعتبروني بكل بساطه عم بقول لكم عندي سلول اوكاريوت كومبارتيمونتي، وعندي سلول بروكاريوت سامبل يونيسيلولار نو كومبارتيمونتي. اتفقنا؟ لهلا هذا اللي قلته، كل شيء ثاني ما تفوتوا بتفاصيله، ما تضيعوا. بعدني انا هلا بالانترودكسيون ومضطر شوي صغير اوسع بالسبيتش تبعي مشان اعرفكم شو هو الكور، وبنفس الوقت جاتلك الكور. لكن اتفقنا بدنا نفرق خاصة بهالشابيتر بين اللي كنت عم بقوله كولاسيلين اون فات. الشيماتيزاسيون اللي شايفينها هي فريمون عاملين زوم لها، فهي اورجانيزاسيون اون فات ميكروسكوبيك على شيء ميكروسكوبيك. يعني اذا بدي اخذ انا لي زيليمون دو لا سيلول كومبوزيسيون شيميك، كوم فو كونستاتي يعني السيلول تقريبا عم نحكي نحن entre 10 à 100 ميكرومتر كتاي لها. اكيد ما تحفظوا لي اي ارقام، لكن فعليا elle n'est pas visible à l'œil nu، لكن عم نحكي على l'échelle ميكروسكوبيك، ما تنسوا هي اهم نقطة. لكن هون مثل ما شايفين هذه شيماتيزاسيون لسيلول تكون الاشياء اوضح لنا. لكن اذا بدي اقارن بين اثنين، جوش اون فيت عم نحكي عن سيلول اوكاريوت، ودلوقتي عم نحكي عن سيلول اوكاريوت. ليش؟ لانه هون في كومبارتيمون وهون في كومبارتيمون، صح؟ شو الفرق بين الاثنين؟ لاحظ هون في عندي هالاشياء الخضراء، هو اللي سون لي كلوروبلاست qui sont nécessaires pour la photosynthèse. لكن انا عم بحكي هون عن سيلول فيجيتال. لكن اول ديفيرونس لا بريزونس دي كلوروبلاست، هون ما في عندنا كلوروبلاست. toutes les deux cellules sont eucaryotes، واحدة انيمال واحدة فيجيتال. لكن هون في عندنا كلوروبلاست، هي اول ديفيرونس. ثاني ديفيرونس هاي الباتات اللي هون اللي هي عبارة عن الفاكيول، هدفها السكاج دو لو et de certaines substances de réserve. إذا بتلاحظوا هون بالسلول أنيمال عنا أكثر كعدد plusieurs petites vacuoles، حتى مثل ما اتفقنا قبل بمرة أو يعني قبل الفويس سجلته إنه هالفاكيول بسرتان ريفرنس ما موجودين، حتى مش كل السلول أنيمال عندهم بتيت فاكيول. وهون هدفها سكاج دلو. إذا بتلاحظوا الممبران تبعها لازم نحفظ اسمه لو سمحتوا، اسمه تونو تي او ان او بلاست. تونو بلاست كان هو الممبران دو لا فاكيول دو لا سيلول فيجيتال. إذا بنلاحظ هون في ممبران بلاسميك وهون في ممبران بلاسميك، بس هون الممبران بلاسميك مغطى بشي زيادة اللي هو اسمه باروا سيلولوزيك. لكن لهلا اللي قلناه شو معنى سيلولوز وشو معنى بكتين وبكتو سيلولوزيك مع الدكتورة هنادي اسماعيل. نسيت أكد لكم، كان لازم أقولها بأول سلايد، بعتذر منكم نسيت، هلا تذكرت يمكن خبركم إياها التقينا بالأونلاين. إنه بكالندرية عندكم سيونس اسمها الحمصي، إجباري لإلي أنا كل الفصل هتشوفوني فيها. وفي سيونس مكتوب عليها الحمصي حمزة وإسماعيل، هذه سيونس بسميها أون كومان. أول فترة حأعطيكم إياها أنا، أول فترة يعني تقريبا 6 أسابيع أنا بعطيكم إياها هذه الحصة إذا الله راد المشتركة. بعدين الدكتور حمزي بيعطيكم السيونس المشتركة هيستولوجي أنيمال، بيكمل هو بلش معكم بالسيونس الخاصة فيه. بعد 6 أسابيع هو بياخد السيونس الكومات الثانية، وبعد منها الدكتورة هنادي إسماعيل بتعطيكم هيستولوجي فيجيتال، وهي بوقتها بتشرح لكم فعليا تفاصيل الكلوروبلاست والباروا سيلولار بريمير، الممبران بريمير وغيره وسكوندير. لكن لهلا اللي قلنا الديفرنس بين سيلول انيمال وسيلول فيجيتال هي انه كلوروبلاست بالسيلول فيجيتال فوتوسينثيز، جروس فاكيول ستوكاج دو لو وسويسونس دو ريزيرف، واتفقنا الباروا سيلولوزيك عن سيلول فيجيتال. وكنا صرنا متفقين لهلا انه سيلول بروكاريوت ما عندها اورجانيت، يعني بغض النظر ما حدا يتذاكر عليكم يجي بكره يسالكم والله مين اكبر ميتوكوندري بالسيلول اوكاريوت ولا بروكاريوت، ما السؤال بحد ذاته غلط. ما عندي ميتوكوندري بالسيلول بروكاريوت، ما عندي اورجانيت، حطوها براسكم خلص، ما عندنا اورجانيت بالسيلول بروكاريوت. وحتى الريبوزوم اللي حتشوفوه بعد شوي بالسيلول بروكاريوت
هو عبارة عن élément en fait nécessaire pour la synthèse des protéines بس هو منه أورجانيل بحد ذاته. بينما الأوكاريوت هي سيلول عندها دي كومبارتيمون، عندها دي أورجانيت منهم النويو، منهم الار او اباري دو جولجي اكسترا. إذا بتطلع على الشمال هونيك صرنا متفقين إنه هذه السيلول أوكاريوت، وصرنا متفقين إنه هذه السيلول أوكاريوت أنيمال، لأنه ما عندي لا كلوروبلاست، ما عندي جروس فاكيول، وما عندي باروا سيلولوزيك. صحيح؟ واتفقنا إنه هالسيلول elle est délimitée par une membrane plasmique، وما تنسوا بغض النظر إذا كانت سيلول أوكاريوت ولا بروكاريوت، les deux cellules en fait sont limitées ou délimitées par la membrane plasmique. واتفقنا الكومبوزيشن دو لا membrane plasmique بنحكيها بالشابتر اللي اسمه membrane plasmique. أكيد في فرق بين الكومبوزون للممبران بلاسميك بالسيلول الأوكاريوت وبين السيلول البروكاريوت. بالسيلول البروكاريوت فعليا ما عندنا كوليسترول بالممبران بلاسميك، بينما بالسيلول الأوكاريوت في عندنا كوليسترول، شوية كوليسترول، يعني ان بو مش كتير دو كوليسترول. وهذا الكوليسترول هدفه دو مانتونير اون فات لا ستابيليتي دو لا ممبران et la fluidité membranaire. بعدين بحكي شو معنات كلمة fluidité أو flexibilité de la membrane. انسوا هذه كلمة كليا بنحكيها بشابتر الممبران بلاسميك. اليوم سألوني سؤال، باردون قطعت السلايد ما في مشكلة برجع عليه هلا. سألوني سؤال إنه هل بنحفظ الصور؟ أكيد ما تحفظوا الصور، في صور لازم تحفظوها واضحة، بس الصورة اللي قطعت ما تحفظوها لا الصورة ولا السايز تبع السلول، ما بدي إياكم تحفظوا السايز أو الطاي للسلول. بس كلنا صرنا نعرف إنه السلول البروكاريوت هي سلول سامبل موان كومبلكس، والتاي تبعها أصغر من السلول الأوكاريوت، لكن السلول الأوكاريوت possède une taille supérieure à celle de la cellule prokaryote. بذكركم لكن الماتيريال جينيتيك بالسلول prokaryote il est unique, il est circulaire, il est présent dans le cytoplasme, il n'est pas délimité par l'enveloppe nucléaire, donc il baigne dans le cytoplasme. Okay. Je répète, donc l'ADN ou bien le matériel génétique dans la cellule prokaryote est une seule, yani unique, un chromosome unique, circulaire, double brin, bicaténaire, yani bicaténaire. Il n'est pas condensé, il n'est pas compacté. بالسلول الأوكاريوت الأدي إن مضغوط جوات النويو. شو اللي ضاغطه؟ بروتين اسمه هايستون أو إيستون. الإيستون هن بروتين de condensation et de compaction du matériel génétique. السلول البروكاريوت ما بتعمل لا ميتوز ولا ميوز. طب كيف elle se divise؟ Elle se divise par division binaire أو fission F-I-S-S-I-O-N binaire، أو بسميها سيسيباريتي، لكن division par سيسيباريتي. وعندنا كمان élément très essentiel بالسلول البروكاريوت اللي هو الريبوزوم، اللي هو هدفه السنتاز دي بروتين. نسولي هيدي الجملة الرسوم بالميتوكوندري كلوروبلاست، نسولي الجملة كليا، لكن عندنا ريبوزوم بالسلول البروكاريوت هدفه السنتاز دي بروتين. اتفقنا هيدي السنة حنركز بس على البكتيريا، ما حنحكي عن الباقي. هلا شو قلنا؟ جو ريبيت، السلول البروكاريوت هي سلول سامبل منا كومبلكس، هي حفظناها. Elle est délimitée مثل السلول الأوكاريوت par une membrane plasmique. اتفقنا ما عندها ولا أورجانيت، داكور. عندها ريبوزوم واعتبرناه هو élément nécessaire pour la synthèse des protéines. واتفقنا عندها ADN أو chromosome unique circulaire qui est libre dans le cytoplasme et qui n'est pas dans le noyau. ما عندي نويو، لكن ADN circulaire unique. هلا parfois si chez certaines bactéries، مش عند كل البكتيريا، chez la majorité des bactéries en fait، بس انه حنعتبره élément optionnel مش اجباري نلاقيه، ممكن نلاقي غير الكروموزوم بكتيريا نلاقي كمان ADN اكسترا كروموزوميك زياده، ماتيريال جينيتيك سوبليمونتير، هون بنسميهم لي بلاسميد. لكن لي بلاسميد هو عباره عن ماتيريال جينيتيك اكسترا كروموزوميك زياده عند الكروموزوم بكتيريا، مش بالضروره نلاقيه عند كل البكتيريا، لكن هو élément optionnel facultatif، ce n'est pas un élément obligatoire. شو عندنا كمان؟ اذا بتلاحظوا برات الممبران البلاسميك بنلاقي شيء اسمه الباروا،
وهذا الباروا il est très essentiel pour la classification et pour la protection des bactéries. بعدين إذا مش المحاضرة الجاي هنفصل شو معنات الباروا وشو مؤلف الباروا. الباروا بيساعدنا بالكلاسيفيكاسيون دي بكتيري. ليش؟ لأنه مؤلف من أشياء بنحكيها بعدين. بدنا نصلح النوسيون اللي اسمها ميزوزوم. بالكتاب حاطيكم الميزوزوم هو عبارة عن ريجون بيعلق عليه الأدي ان وبيعمل ريبليكاسيون سنتز انرجي. نسولي هالنظرية كليا. هذه النظرية كانت نظرية قديمة، كانوا يعتبروا الميزوزوم مثل أورجانيت وعنده فونكسيون، بس فعليا اعتمدنا خلص صار لها سنين السيونس تطور واعتمد انه الميزوزوم هو عبارة عن élément artefact de manipulation erreur dans la manipulation، لكن هو عبارة عن artefact de manipulation، عبارة عن شيء غير موجود. فكليا اشطبوا لي كلمة ميزوزوم بالكتاب وبالسلايد وما تفكروا فيها بقى ابدا، ما أنا موجود. هذه كانت نظرية قديمة وتغيرت. لما نقول ديفيزيون اسكسوية ou bien ديفيزيون بينار ou bien فيسيون بينار ou bien سيسيباريتي، مثل ما ملاحظين لكن السلول بيكبر حجمها، الماتيريال génétique se réplique بدوبل et ensuite la cellule se divise en deux cellules filles génétiquement identiques. Asexué. Division par sessiparité, ça concerne les bactéries. Je pense صارت واضحة الفكرة. السلول الأوكاريوت كان سلول كومبارتيمونتي، واتفقنا كل كومبارتيمون هنفصله لحاله أبار ونشرح تفاصيله، الرول تبعه، الكومبوزيشن لإله. ما حزيد على الحكي هيدا أبدا. أوكي؟ واتفقنا c'est une cellule plus complexe et possède une taille plus grande par rapport à celle de la cellule prokaryote. واتفقنا le matériel génétique il est dans le noyau. واتفقنا il est condensé grâce à la présence des protéines اسمهم histone. بعكس السلول prokaryote ما عندي histone، ما عندي كوندنساسيون، ما عندي نويو، لكن ماتيريال ليبر. هون لا، بالعكس الماتيريال il est condensé، il est assemblé dans le noyau. هونيك الديفيزيون بالسلول بروكاريوت بار سيسيباريتي. هون لا، في عندي سيكل سلولار بنحكي باخر شابيتر شو معنات انترفاز وشو معنات ميتوز، وبنفرق بين بروفاز، برو ميتافاز، ميتافاز، انافاز وتيلوفاز، شو معنات سيتودياراز وشو معنات بارتاج دو سيتوبلازم ودوكاريوتيب. بنحكيها لوقتها، ما حضيع عليكم وقت هلا، بعدنا بالانترودكسيون وبعدنا بالجنراليتي. لهلا اللي قلناه فعليا في عندنا سيلول اوكاريوت كومبلكس كومبارتيمونتي، عندها ماتيريال جينيتيك عباره عن ادي ان. بعدين بنحكي شو معنى ادي ان، ما تضيعوا راسكم فيها هلا، قلنا بوليمر دو نيوكليوتيد. وفي عندنا سيلول بروكاريوت كمان عباره عن سيلول، بس هون سيلول سامبل qui n'est pas compartimentée بس qui contient également du matériel génétique عباره عن ادي ان. في شيء ما حكينا عنه كليا اللي هو الفيروس، وهلا طابت الدنيا بخبريه الكوفيد 19 والكورونا. شو معنات فيروس ادي ان او فيروس ار ان، نحكي عنها لما نوصل على شابتر الفيروس. شو معنات كابسيد، شو معنات سيكليتيك وليزوجينيك للفيروس بنحكيها بعدين فريمون. بس لازم نعرف انه السيلول الاوكاريوت التاي تبعها اكبر من البروكاريوت، والتاي البروكاريوت اكبر من الفيروس. انا عم بحكي بشكل عام، عندنا سيرتنز اكسبشن ما بدي فوت فيهم، اوكي، لكن اون جنرال اوكاريوت اكبر من بروكاريوت اكبر من فيروس. وكمان كنا سمعنا بمرض اسمه مرض الفاش فول. هذا المرض جراس على بريزونس دي بروتيين انورمال، لكن هون الانفورماسيون عباره عن انفورماسيون مش جينيتيك، عباره عن انفورماسيون بروتييك. نحكي عن البريون. لما نقول صبايا وشباب عندي مفاتيح بده يفتح قفل، اذا المفاتيح اخذ كونفورماسيون غلط ما بيفتح القفل. نفس الشيء البروتين بدها تكون فونكشنال، اجباري يكون في عندها ستركتور محدده. اذا البروتين اخذ ستركتور مغايره ممكن يكون انكتيف او حتى سوبر اكتيف، يعني انورمال. اوكي، هي بنحكيها بعدين، بس نوصل على شابيتر البروتين والستركتور دو لا بروتين بريمير سكوندير ترسيير اي كاتينير، بنفرق بيناتهم. شو معنات كونفورماسيون تري ديمونسيونيل بنحكيها بعدين. بس لهلا بهمني اعرف انه البريون هو عباره عن اجون باثوجين دو ناتور بروتييك، مش دو ناتور اسيد نيوكلييك، انتبهوا، دو ناتور بروتييك. هون ترددت كثير اذا بدي احكي عنها، لانه مثل ما شفتوا بالاليجمون للكور ما فتنا بتفاصيل الميتابوليزم دي بكتيري. احكي
فيت في عنهم لأنه ما بدي إياكم تكملوا سنة تانية أو تالتة بالميديسين أو حتى عنا بكلية بيولوجي وما بتعرفوا شو معنات فورم دي بكتيريا. البكتيريا عندنا ديفيرونت تيب دو بكتيريا وديفيرونت فورم دو بكتيريا. تبسط عليكم يا إما فورم سفيريك أروندي هو بسميهم بكتيريا كوك أو كوكوس، سي لا ميم شوز. عندنا فورم سفيريك سفيريك أو أروندي سميناهم الكوك أو الكوكسي أو الكوكوس، سي لا ميم شوز. مثل ما ملاحظين يا اما يونيك او اوناما يعني مجموع، لكن كوك واحد، اثنين حد بعضهم بنسميهم ديبلوكوك، اكثر بنسميهم ستريبتوكوك، اكثر بكثير بنسميهم ستافيلوكوك. مثل ما ملاحظين كلهم عندهم فورم اروندي. او عندنا الفورم الونجي، هذا بنسميه الباسيل او الباسيلوس، اكثر عندنا ستريبتوباسيل. وعندنا الفورم هيليكويدال ou bien spirale او سبيريل او سبيروكات، c'est la même chose. وعندنا كمان les bactéries qui possèdent des formes non déterminées أو des polymorphes بغيروا بشكل. ما كتير حفوت بالتفاصيل لأنه فعليا اتفقنا هالسنة ما كتير نعقد عليكم، لكن عندنا different form de bactéries، وهذا الشيء أكيد بتشوفوه بالسنة الثانية بالمختبر إذا عملتوا مختبر ميكروبيولوجي بتشوفوه على الميكروسكوب. ما تنسوا إنه البكتيريا هي عبارة عن سيلول، وما تنسوا إنه السيلول pour survivre et pour se multiplier elle a besoin des nutriments. مثل ما بتلاقيها خلية بدها besoin nutritif. في عنا des éléments de base إجباري كل البكتيريا يعوزوهم مثل المي مثلا، بنسميهم besoin élémentaire. par exemple l'eau، بدنا source d'énergie يا اما لوميير يا اما إليمون شيميك محطوط فيها تفصيله مش مطلوب منكم تعرفوها السنه. بدنا سورس دو كربون، بدي افصل بين بكتيريا اوتوتروف وايثيروتروف هلا بحكيها فيت في. بدنا سورس دازوت، بدنا سورس ديون. كل هول لكان البكتيريا بدهم اياه اجباري، هول بسميهم besoin commun besoin élémentaire pour les bactéries. بس certain بكتيريا بدهم زياده عن هالبزوان élémentaire، بدهم دي besoins spécifiques ومن دونهم ما فيهم يعيشوا. هون بدنا نحكي عن شيء اسمهم les facteurs de croissance. دونك الفاكتور دو كرواسونس إنه عبارة عن إليمون مثل الهرمون إذا بدكم بنضيفهم للميليو دو كولتور pour faciliter la survie et la multiplication des bactéries. À savoir que ces bactéries sont incapables de les fabriquer كفاكتور دو كرواسونس، كمان هو اللي عبارة عن إليمون بنضيفهم نحن، ما فيها البكتيريا تصنعهم. هديك السنة والسنة اللي قبلها كنا نشرح فعليا السورس انرجي والكلاسيفيكاسيون للبكتيريا حسب السورس انرجي. هالسنة فعليا ما حفوت فيها، مش مطلوب منكم تعرفوها، ما حضيع وقت عليكم. نفس الشيء كمان سورس دو كربون، بس كنا بنعرف انه بكتيريا اوتوتروف هن البكتيريا qui sont capables de fabriquer leur propre matière organique à partir de leur propre matière minérale بعكس الهيتروتروف. وكلنا صرنا نعرف اذا باخذ لكان سورس دو كربون سورس الكترون سورس انرجي صار في عندنا ديفيرونت كومبينيزون للبكتيريا ومش مطلوبين منكم لهيدي السنه، فبليز رجاء هيدي السلايد سكيبت طاوعا. بعتذر يمكن عم بحكي بسرعه بس لانه صدقوني هيدي يمكن رابع او خامس مره بسجل المحاضره، وما بعرف باخر التسجيل اذا هالتسجيل حيزبط. ان شاء الله يمشي حاله. بعتذر سلف منكم يعني. مثل ما خبرتكم على الاونلاين لما شفتكم ما بعرف اذا التقينا يعني حسب اي قاعه عم بحكي انا هلا. بتمنى منكم اي ملاحظه اي شيء مش واضح تبعتوا لي مساج او تخبروا الديليجي. نحن واجباتنا نوصل الفكره باحسن طريقه ممكنه. انا هلا بعدني بجنراليتي ومثل ما اتفقنا صرت عايد البرزنتاسيون كذا مره، فيمكن مشان هيك ماشي شوي صغير بسرعه لانه فريمون حتى كتير يعني وما عارفين اذا حيمشي الحال. دونك مثل ما اتفقنا الفاكتور دو كرواسونس عباره عن اليمون اون فيت بزوان سبيسيفيك مش كل البكتيريا بدهم اياها بنضيفها. اون فيت هو عباره عن اليمون qui est nécessaire pour la croissance et la multiplication de certains types de bactéries وبنضيفه en fait للميليو دو كولتور. لكن البكتيريا اللي بدهم الفاكتور دو كرواسونس X بعتبرهم لكن ce sont des bactéries classées en tant que auxotrophes pour ce facteur de croissance. كل البكتيريا اللي بيستعملوا البزوان اليمونتير بنسميهم البكتيريا بروتوتروف. كتسميات فريمون فيكم تقطعوا عليهم، ما حنسألكم عنها هيدي السنة
لا بالجامعة ولا بالكونكور، لأنه اتفقنا إنه ما كتير نفوت بالميتابوليزم والكلاسيفيكاسيون للبكتيريا. غير الفاكتور والبزوان إليمونتير، اون فات في عنا بزوان فيزيك، يعني عنا المي بارمي لي بزوان إليمونتير. المي هو عبارة عن فاكتور فيزيك، ما بدنا نتذاكر على بعضنا، أكيد المي إليمون إسونسيال. ما عندي مي ما عندي كرواسونس ما عندي ملتيبليكاسيون. المي سي ان سولفون، لكن toutes les bactéries ont besoin de l'eau. مش كل البكتيريا بيعيشوا بتمبيراتور 100 أو 50 أو 40 أو 0. كل بكتيريا عندها تمبيراتور فافورابل واديكوات للكرواسونس تبعها. لكن البكتيريا اللي بيعيشوا بالكونديسيون اكستريم تمبيراتور عالية بسميهم بكتيريا ترموفيل. ما تنسوا أحسن شيء للبكتيريا هي الزون اوبتيمال، البيك. بس في عندي تمبيراتور مينيمال وتمبيراتور ماكسيمال. لما أنا أقول تمبيراتور مينيمال يعني البكتيريا تحت التمبيراتور ما فيهم يعيشوا. ممكن يعيشوا على تمبيراتور مينيمال بس بيكون كرواسونس مينيمال. الكرواسونس الاوبتيموم تبعهم هو على تمبيراتور اوبتيمال اللي هي هون على البيك. وعندنا كمان التمبيراتور ماكسيمال اللي بيتحملوها، بعد منها ما فيهم يعيشوا بيموتوا، عليها فيهم يعيشوا بس منا فافورابل. الفافورابل هي الاوبتيمال، ما تنسوا بالزون هون، يعني بالبلاتو هون. لكن البكتيريا اللي بيعيشوا بكونديسيون 70 وطلوع سميناهم ترموفيل اكستريم. entre 40 et 55 degrés سميناهم ترموفيل. entre 20 et 40 degrés ميزوفيل. au niveau de 0 degrés بسيكروفيل. جربوا تحفظوا هولي تسميات للتمبيراتور او الزون دو سيرفي دي بكتيري دو بوين دو فيو تمبيراتور كفاكتور. نفس الشيء للبي اتش، في عندنا بي اتش اوبتيمال للبكتيريا، عندنا بي اتش مينيمال تحت منه البكتيريا ما فيهم يعيشوا، بي اتش ماكسيمال بعد منه ما فيهم يعيشوا، بي اتش اوبتيمال بيكون الكرواسونس عليه الماكسيموم يعني الاوبتيمال. لما نقول بكتيريا اسيدوفيل يعني بيعيشوا بمليو اسيد بي اتش entre 1 et 4. لما نقول بكتيريا بازوفيل يعني بيعيشوا بمليو بازيك entre 8 et 11. لما نقول نوتروفيل يعني بيعيشوا ببي اتش نوتر. لكن اسيدوفيل نوتروفيل بازوفيل. فضل عندنا كمان سولون لو بيزوان دو لوكسيجين. اذا بدي اخذها انا فعليا اوكي بليز تقرون لحالكم هذه السلايد، انا حقولها على الشمال. لكن البكتيريا اللي بيعيشوا فعليا اوسومي بمحل في كتير اكسجين بسميهم بكتيريا ستريكتومون ايروبيك، يعني اذا ما في اكسجين بيموتوا، اجباري تعيشوا بدون اكسجين. كمان بالعكس سيرتان بكتيريا ما بدهم ابدا اكسجين، اذا في اكسجين بيموتوا، بيعيشوا بمحل ما في اكسجين مثل هم شايفين. هول بسميهم بكتيريا انايروبيك. لكن ايروبيك اجباري بدون اكسجين، الانايروبيك اجباري ما بدهم اكسجين، هو بسميهم ستريكت. او حتى سيرتان بكتيريا بدهم شويه اكسجين، اذا ملاحظين عايشين تقريبا صوب الصمي مش على الصمي، تحت الصمي بنكزي. هو بدهم كونسنتراسيون فابل اون اكسجين، هو بسميهم البكتيريا ميكرو ايروفيل. certaines bactéries اخر همهم لا بريزونس و لابسونس دو الاكسجين، هو بسميهم ايروبيك فاكولتاتيف او انايروبيك فاكولتاتيف. وما فرق بيناتهم او شو معنات توليرانس، هو بتاخذوهم كلهم بالميكروبيولوجي. انا بهمني انه اعرف انه مش كل البكتيريا بدهم اكسجين، مش كل البكتيريا بتحمل الاكسجين، certaines البكتيريا اخر همهم الاكسجين. اتفقنا؟ تفاصيلهم بتاخذوها بشابيتر بالسنه الثانيه بالميكروبيولوجي، ما مطلوب منكم فعليا هلا فوق بالتفاصيل. واتفقنا هالسنه حنركز كبروكاريوت بس على البكتيريا، ما حنحكي عن الاركي بكتيريا. واتفقنا حنركز على الاوكاريوت سيلول انيمال وسيلول فيجيتال، ما حنحكي عن الشامبينيون وعن الالج وغيرها. اتفقنا بالسيلول الاوكاريوت في عنا سيلول اوكاريوت انيمال وسيلول اوكاريوت فيجيتال، وفرقنا بيناتهم كلوروبلاست فاكيول باروا سيلولوجيك عند السيلول فيجيتال. مش معناتها انه بس هول هن الاليمون دو ديفيرونس، في عنا دوتر اليمون دو ديفيرونس مثل السنتروزوم فيجيتال كومبليتمون مختلف عن السنتروزوم بالسيلول انيمال، بنحكيها بعدين بس اوصل على الشابيتر اسمه السنتروزوم. شو معنات سنتروزوم وشو معنات سنتريول وشو معنات ميكروتوبيول بحكيها لوقتها ما تضيعوا. بس اكيد في غير ديفيرونس عن الاشياء اللي قلتها انا من شوي. كمان السيكل دو ديفيزيون بين سيلول انيمال وفيجيتالي بيختلف، بنحكيها بوقته. حوقف انا هوني مشان ما اكون كترت عليكم بالفويس، على امل انه يكون مش الحال. اوكي. يعطيكم الف عافيه، ما توهزون اذا في شيء مش واضح.
رجاء رجاء رجاء، إذا واحد ماشي بسيارة كتير بسرعة والركاب اللي معه ما خبروه إنه هو ماشي بسرعة وما عم بوصل الفكرة، حيضلوا ماشي بسرعة حيسرع أكتر. أنا أول محاضرة كانت شوي سريعة بعرف، بس مثل ما اتفقنا إنه عدتها كذا مرة، ما عارفين إذا حيمشي الحال مثل ما قلت لكم المرة الخامسة أو السادسة. رجاء إذا في شيء مش واضح بليز ابعتوا لي نوت أو خبروا الديليجي أو ابعتوا لي إيميل، ما في أي مشكل. بس رجاء الواتساب ما تعتمدوه للأسئلة الشخصية، لأنه إذا بدي جاوب على 2000 سؤال فعليا هالشي كتير صعب وعم بياخد كتير وقت. نلتزم بالجروب تبع الواتساب إذا اضطرينا، أو على التيم على الميكروسوفت تيم إذا قدرنا. بس الواتساب للضرورات القصوى، يعني ما كل واحد عنده سؤال والله باوربوينت ولا كتاب والله بحفظ صورة والله هون في نقطة وهون فاصلة. في أسئلة كتير إجتني، يعني في شيء بعازي وإشي بلا عازي، عذرا من عم بقول هيك، بس صدقوني يعني لما يكون عندكم 1500 طالب بور جيري سي تري ديفيسيل. أوكي، بتمنى منكم قد ما فينا نتعاون مع بعضنا ونصبر على بعضنا، لأنه فريمون الكونديسيون منا فافورابل لأننا كلنا. إذا ما كنا إيد واحدة وكنا أكيب واحد ما حنوصل للجول تبعنا اللي هو ننجح السنة بأحسن معدل ممكن. مثل ما اتفقنا أول مرة، كل إنسان عنده هدف، يا إما كونكور يا إما بيولوجي يا إما دكتوراه يا إما ما بعرف يعمل ماستر. فرجاء تنوصل للهدف تبعنا بدنا نتعاون، إيد واحدة ما بتزقف. إذا ما كنا كلنا مع بعضنا إيد واحدة ما بيمشي الحال. أوكي، يعطيكم ألف عافية.